ليلى، فرت على coin ناضي، حكمت فيه ليلى ليلى بليلى. انا بقيت فيا وبغيت نتبع. دابا انا جات عندي وانا ما كنعرفهاش، شوفي فيا، قالت لي يلا معايا. الشو البرد، ناري مسكينه، ما عرفت فين هي. هاي يلاه معايا، دوشي ونعطيك بيجامه وزيف حياتي ونشف لك شعرك ونحط لك تاكلي ولا وما فيها باس لك حبيبي. عاد دخلي دخلي، مرحبا. هاي لابي تخلوي. اجي نقول لك الموضوع ديال ديك الدريه. انا غنشوف فيه. لا هي صافي، كل ما كان خويا يكون قلت لي حط لي سواشي والله يعقوب. شوف، اسمعني اسمعني، دوك الوراق في اقرب وقت اخويا غتخبرهم ليا. خويا دريه راه ولات عايقه. غدرتي اختك، اختك غدرتيها، ما شنو؟ وتبكي بيا بحال ما هكا، علاش اختي؟ علاش درت لي انايا؟ شوف العشاء ما عرفتش خدمه، راه عارفه لك باقا ودار البصح، ولكن هادشي انا راه ما في خباريش. كيفاش؟ اختي شوف اش كدير؟ عاشي وراق صيفطتهم ليا الدريه قبيله. يا شركه. ايه رجعت. ما كنتش قربك لك؟ وانت عارفني كنوبه نوبه كنبغي نطل وصافي. انت كدوها في الكاش، هادشي اش قربك لك؟ بقيتي تما تبقلي في عينك. ولا راه لقيت شي حاجة خارجه ماشي هي هذيك، ها هي. ولينا مزورين. انا ما داوياش عليك نتايا. باش كاين حاجة اختي لقيتي ما خارج شنو؟ ما دابا هما كاتبين على حساب بنادم شحال دخلتو هاد الشهر، ولكن يعني داكشي اللي كاين في الشركة ماشي هو اللي في الوراق. ما كنظنش هادشي كامل انا كنوقف عليه. ما عرفتش، هو يديروها بك شهر. وهي ضروري ضروري ديولنا، حنا راه واعرين، شحال قدك تحضي. داكشي اللي كاين. خلينا من هاكاك تماره. الله. كي درتي؟ انا كي داير الامور؟ ça va. ça va ça va. ça va ça va. وجدتي لي شي فطور الاول؟ كوزينه، غتمشي غتفطر تما وتغسل الماعن تما. انا لا ما خصنا. غتغسل انا. وهذاك اللي فوق شنو كدير؟ واش بغيتينا؟ حشومه، خلي الدريه تستريح. ايوا ماشي مشكل. ايوا واش فيها؟ خرجوا اليوم شويه. يلا بغيت نقول. شو كندوي انا وقدك؟ ايوا الشي راه حنا شي خوت. خوت كاين فاهمين. اييه. اش بالك مشينا ندورو شي دويره نضحكوا شويه؟ والله ما كرهت. ايوا ماشي مشكل، نخرجوا مالا كلشي قريب، ندوز موراك عشيه. اييه صافي، عشية دوز ورايا، ولكن فين غديني بعدا؟ خاصني نعرف، حيت انت راه كنت نصب عليا ملي كتخرجني كاع فليسه هذيك تخليني في الزنقه. ماشي مشكل، قلتي لي نصب عليك، علاش نصب عليك؟ انت راه كاع فلوسي كديهم ليا شاف. ياك وما فيها باس، la carte كاع شي مرة مرة. وبعد هادشي اول هو تاهي ما حاجة نتسالوش لك. لا لا تسالات اخويا. شنو؟ غدوز مول التليفونات، غترد ليا هذا وجيب ليا واحد اخر، دويش انا وياك. علاش ما لا عاوتاني؟ لا خديت واحد اخر. غتخلي هذا وغتاخدي تليفون اخر؟ ايه. وشي فلوس ما كتبقاي ما ديري بهم، ما فهمتش. مالي خويا من برا عش راسي. لا برا راسك، زعما إيوا كون صدقتي صافي. وكون درتي بهم شي حاجة اخرى، الناس اخرى محتاجه. ضروري هذيك. دابا انت شنو غادي الشركة؟ ونوض قاعد، اللهم يسر الفطور. الله يعاوني ويعاونك. صافي واش كتجري عليا؟ واش بغيتك؟ يلا سير، انا فاشي غنعيط لك بكري. اييه. نلقاك لابسه مقاده عاد الباب، بلا ما نبقى طير طير لا طير. لا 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 صافي. صافي نمشيو نقضيو الغويري. صح. وطلع فاش نهضر. يلا سير، خليتك راحة، يلاه يعاونك. الله هو بعدا خويا حنين فيا صافي. زعما راه عارض عليا زعما الناس أمال دي ما خواتاتي. تاكليش؟ واش ناكل بلايستيشن؟ الناس دي خواتاتها تاكل بلايص اخرين. وكحتي فين بغيتي نديك عاوتاني؟ عاودتي انت صافي. فين بغيتي نديك؟ لا بركة بركة بركة، حرام ما غنبغيش. ودي كنت شي شي بلاصة classe، شي بلاصة راقية زوينة. ياك شي مول الفابين طيب باغا على البلاصة الشعبية دابا ولا العكس؟ والله الا وليتي كتباني بحال المرحومة مسكين. والله ما الله بان. يرحمها يا رب. والله ما بان بحال المرحوم ولا نبان بحالك نتايا. امال انا حنا مزينات. من طلع لك كل كل. ما مغلفه. دابا شنو غتسير غتسوي؟ في الباب ياك باغا براسي ولا مرت خاتم ولا شكتي باغا داك؟ واش فكري؟ ما عرفت، ما عقلتش. وسيري تتعقلي وعيطي لي النمر ديالك، باقي شحال اخرى غنحل. لا نحل على راسي. هذا سد فران. خاصني نتعود على راسي. غادي للخارج انا. ما تعرف شنو كاين، تجي تزوج بها الطيارة كنت بغيت تخليها. ما نخليكش بوحدك اكوني هنا. يا ودي رجعت تقولو قال لي عندك مرتو ونسخشو. شحال الهضرة ما ما نحطو شي حاجة بدا يداوي بحال. اجي جي جي ندوق الفوتو. واش تجبيله ولا مالك؟ انا مسطية. دابا شنو ناخذ؟ بغيت بيتزا ما عجبتنيش. ما داويش على الماكلة، راه فيها على الكرش. شو تخرب شي حاجة اخرى من غير كرش؟ لا لا، من الوطن الماكلة خرجت الوالدية الله يرحمهم. ياك باغي ديك النهار شي حاجة ديال الذهب. وفيها. لا، فين ما نخرج انا يمشيو ليا الريالات. سنسرقوا ليا قرمه صغير. ما كنتش كدير ليا الريالات. ودي شنو نقول لك، كندير راسي فقط. سخون بشوي. هم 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 هم. باغا تسرق عليا فمي، انا كنعرفك. مالي ما كنتش كنديرها لك. لا لا. مالك صغير. لا حاجه. يلا بارك حي. انا تخبيت في هاد القنيت بخير، انا وميكتي قريتي ديما à l'aise. ها عشيري، شد هذيك البلاصه، انا جاية عندك، انا نجي نونسك. بقى تما عندك تحرك. ها الكرواره ديالي بقى، انا جاية عشيري. ناضي مي كتفرج عليها. اش عندي؟ الله يجيب اللي يعطينا شي حمرا ونمشيو نشريو شي قرعه اخرى تكملوا. نشوف هاد القدام. ليلى دبرت على coin ناضي، حكمت فيه الكروه جيت انايا، كلشي على ميكتي، ضربوا الطيرات. واش هادي كتنسيني العالم وما فيه. عشيري جلس جلس تما، شوف الكروه راه كلها ديالي، اللي دوا معاك عيط ليا، انا راه ديما هنايا. ناري بقى عندي شويه. الله يجيب لي يعطينا شي حمراء شنو نشريو شي قريعه اخرى نتكمدو هنايا دابا. ليلى ليلى يا ليلى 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 يا ليلى. او ال secteur عندي اليوم خاوي، ما في حتى واحد. سلام عليكم. السلام. كتسكني هنايا؟ لا. وانا دايزه من هنايا، بنتي ليا شنو هو هادشي هذا؟ هادشي بعيد، انت ماشي بغيتي تجري ولا شتي داركم، كنتي شي coin هنايا؟ وبصراحة لا، انا عندي دار، انا ساكنة هنايا. ياك ما هارب لك شي خوك ولا راجلك ولا شي واحد يجي يقلب؟ شوفي، انا راه كنعرف كلشي هناك. غنقولي لي عشيرتي شنو باغا، انا قولي لي سميتو دابا نحضرو. انا شي خويا ما هاربش وما مزوجاش. شي المشي هذا شي كتعرفني الله انت وضعتك ويا فلانه جيت. واجي. اولت معاك الهضرة ولا ما كنعرفش؟ حيدي عليا اختي داك بيني وبيني بغيت تشديني ولا نشدك. وانت زوينة ونقيه، اش كديري هنايا وسط الشماكريه وهاد الشمكاره؟ هادي داري. هما ساكنين عندك، ودابا هنتي دابا انا بقيتي فيا وبغيت نديك معايا للدار وتقبلي. انت فين كتعرفيني ولا كنعرفك انا اصلا؟ باش تمشي ليا حتى لشي الدار؟ وما كتعرفيني ما كنعرفك، انا بقيتي فيا وسط الشماكريه ومشي لي دريه. وانا عاجبيني، انا باغا نعيش معاهم، انت مالكي؟ ودابا انا بقيتي فيا وبغيت نديك معايا للدار. شوفي اختي، انا ما متفقناش تبقاي فيها، هاد البلاصة ديالي، وهادو ماشي شماكليه، هادو خوتي، فهمتيني؟ ودابا انت صاحبتي، انا وياك صحابتي، يلا معايا. حيدي عليا الفرق، كنعرفك صاحبتي ولا صاحبي. وحيدي هادشي هذا من ليتك، حيدي. هادشي اللي كنخسر فيه راسك الا كتقولي لي تتقبل شي حاجة. يا دك الدار. خلي عندك، تقول لي الدار ما الدار، ما نبغيش نسايق لك انا الدروج. ما غتسيقي ليا ما غديري ليا، يلا تكوني معايا، انا الحمد لله بخير وبخميري وعندي الخدامة وعندي كلشي عندي. عرفتي دابا اش غادي ندير؟ غدوري عشيرتي. هنا. وسمعي، ماشي غدوري دوري ليا، ما كتشطحي ليا، غدوري تخرجي مع الباب قبل ما نعيط لك عليهم غيجيو فصلوك شي هنايا. يلا رول. يلا معايا. سير الله يعاون الله. قولي لي. شحال زوينة هاد البنت، غير ضيعت راسها. يا ربي تبغي تمشي معايا نجوجها لهداك اللي محمقني، نيت هادي اللي تلاقني. دابا انا جيت حديت خيتي، اجي اجي عشيرتي نعاود لك، اجي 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 نعاود لك. شوفي دابا انا جات عندي وانا ما كنعرفهاش، شوفي فيا، قالت لي يلا معايا للدار. دابا اش بان؟ سمع عشيرتي، انا نعاود لك، انا نعاود لك وسيري، انا عارف. سير سير سير، شتي. خصني ندوقها شوية من السيليسيون هادي باش تولي تصنت ليها. دابا انا déjà جات عندي، قالت لي يلا معايا للدار ونتهلا فيك، وهي ما كتعرفني ما كنعرفها. هي الصراحة فرصة واعرة بالنسبة ليها، والشتا والبرد كنا مشيت معاها على ترجع عندي. تراجع عندي هاد المرة تفاهم معايا، راه نمشي معاها باش غدير مشي لبلاصتها على وعسى لا رجعت عندي. عارف غير والشتا والبرد، ناري مسكينه ما عرفت فين هي. هيا هيا. انا كنت كنقلب عليك من قبيلة عشيرتي. انا جاي كنقلب عليك، راه الشتا والبرد اصاحبتي. ودور معاك. هاك لا نهور معاك. اجي اختي كنت رخيصة. اجي نحيدو من الشنطة. هادي نحيدو من الشنطة، خاصك تضربي الطوموبيل. هاك لا مصطفى، هاك اختي. بزاف. هاي. عرفتي دابا هادي عشري ليا 5 في 5، عشري ليا 10 ديال السيريس. لا ما كاينش 10 سيريس. غنشري انا وصحابي. سير تضحكي عليا، ما كتعطيش لي 100 درهم خلاص كطنزي عليا. يلا سكني معايا عافاك. واش نقول لك؟ دابا الا مشيت سكنت معاك وما غاديش تحارتي عليا. انا لا عندي الخدامة. تجلسيني عندك تبقاي تامري عليا. لا لا نجي عندك بيت وبركي معززه مكرمة، لا وندبر لك على خدمة عندي في الشركة. وعرفتي بغيت انا حاجة وحده. اشناهي؟ انا بغيت نحيد هاد البلية. اش غديري هاك اختي فلوسك؟ غنشوف ها هادشي غنحيدوه. صافي عشيرتي. دابا انت غتمشي معايا. وبشرط واحد. اشنا هو؟ تهلاي فيا وما تغوتش عليا، ما نغوتش عليك. ما نغوتش. ما تعجبنيش الحال نخرج في حالاتي. ما غاداش نغوت عليك، غنتهلا فيك وكلشي. شوفي انا ما غنتكرفاس عليك. شوفي الشتا كتصب ما حتى شي حاجة، وزيد يلاه معايا. الشتا راه ديال سيدي ربي، ما الشتا راه رزق. وراه الشتا رزق، راه بصح تغسلها قلوب بنادم، راه ما كتمشيش قلوب بنادم، راه كحل من الفاخر. دابا انا غنمشي معاك. اولا غتعطيني ناكل. انا شري لك من الزنقة لالا. وباغا نعس. انت يلاه معايا دوشي ونعطيك بيجامه وزيف حياتي ونشف لك شعرك ونحط لك تاكلي ونعش. يلا سيدي عاد دخلي دخلي، مرحبا بك. بديت تزربي عليا. لا لا ما نضربش عليك، قولي لي دابا شنو سميتك؟ انت السيمانة وانت غادا جاية عليا باقا ما عرفتي سميتي. واجي بعدا طلعي طلعي. فين نطلع؟ حتى تشرحي لي فين غنطلع. وهذا دار دخلي. سيري شوفي فين غديني. دخلي وحنمشي مش عارفه ساكنة انا وخويا. انت ساكنة انت وخوك انت وعمتك، دبري راسك. انا عطيني المفيد على جيباني معاك. انا غنعطيك المفيد وغيعجبك ان شاء الله. هانتي دايرة دارنا كاملة ودخلي بركي الصالون. عرفت اللصقه اللي لاصقاني غادا جاية عليا انت ما ميكاتش خليتيني نسيتها. لا لا دابا ديري بالميكا دابا ما بقاش عندك مع الميكا. دابا انتي واحد البنت زوينة غترجعي لحياتك الطبيعية. اختي شي هاد الهضرة اللي كتقولي لي انتي انا ما كتدخلش ليا لراسي، سمعتيني؟ اييه. انا راه عايشه في الزنقة وعارفه اش كيدور. لا دابا بلا ما تبقاي تدخلي وتخرجي عليا. دابا ما تبقايش عايشه في الزنقة، تولي عايشه في الدار وتولي انتي مرا ولا بد منها في البلاد. زيدي زيدي. يلا دخلي. الا دخلتي ليا. تعالي. ماشي. زيدي اختي الصابون. انت يا اختي انا غادا نوض نجيب لك بيجامه ياك، راه كلشي كاين في الدوش، كاين الشامبان كاين ال bain douche كاين اللي غادا تحتاجيه كاين في الدوش. دخلي دوشي لك، انا غنصاوب لك شي حاجة تاكليها وغادا نمشي. شوف اختي انا عاجبيني حوايجي فحال هكايا كنبدلهمش. انا عاجباني ريحتي ديال السيليسيون، كتعجبني مرة مرة نشمها باش كندوخ وكنسى العالم. هي ريحتك زوينة ما قلتش لك انا خايب، ولكن اختي دوشي. ترى ريحتي راه احسن من ريحتك، شمي الا بغيتي تشمي. غتبقاي تبعصي عليا بزاف. لا اختي انا مش بعصيش عليك، انت راك زوينة وملامح ديالك زوينين. غادا تنوضي تضربي لك ريشه خفيفة وغنصايب لك ما تاكلي واجي نديرك نجمع انا وياك. جمعي معايا، حنا غنفرقوا الشركات. ومش عارفه من القدام شنو كاين. حتى دخلتي عليا وهاد المجي اللي جبتي لي معاك للدار انا ما عرفتش كي كتبان لي فائدة. بلاتي من بعدك حبي، بلاتي دابا جي وريني فين غندوش. طالي بيجامه ما نلبس حتى انا هادشي اللي عندي. لا انا غنطرح شي الحوايج وغنطرح كلشي، غنجيب لك زيف حياة وغنجيب لك الحوايج وغنطرح كلشي. الله يرضي عليك. من بعد ونهضروا مزيان. نوضي. ونوضي توريني لا، شنو انا دارك. الله يسمعنا خير، ما تلاقيني على الباب شوية. سمعي لك، شوف. شنو؟ انا خشك. هاي. عندنا الناس لداخل. زيد. تبعني البيش وغنعاود لك ونهضر انا وياك بالتفاصيل وعلاش الناس يسمعونا. ياك ما كاين باس؟ ما كاين بيس، انت عارف انا كنجيب لك الهوا. سيري، لا ولا طريقك على ياسر. اللي جابك ما يدور على لا، هاد المرة غندور على اليمين. تبعني وسكت. من افراد يا ربي تسمعنا اخبار الخير لاقي. يعني نقول لك انت خويا هاي. وانا غنبغي لك على الخير. غنبغي لك على مصلحتك. وانا يعني المهم اللي ما عجبش كتقول لي خوك تهلاي فيه. ما ياك؟ كاين باس، زيد. ودابا انا جبت واحد البنت. شكون هي البنت؟ دابا هاد البنت انا لقيتها مسكنها في الزنقة، ما عندي لا والدين لا اصل لا فاصل حتى شي حاجة. تقريبا واش جا دخلتها الدار؟ وانا دابا وداكشي سيد عليا، انت كتعرفني، والفلوس داكشي راه في البنك، حتى حاجة ما كاينه في الدار، كلشي دايرة الفوق. ماشي اي واحد تلاقيتي ودابا معاه غتدخلي. وماشي هي، ولكن هاد البنت باينة فيها درويشه على الزمان اللي قاصحها. يا واش بغيتي ديري بهاد البنت؟ نقول لك انا دابا نجي يلاه دخلت بنها، زيدي معاها. وعزيز عليا بغيت نفرح بك. كيفاش فرح بك؟ نجوجك. هادشي اللي بقى ليا. علاش؟ هادي بنت الزنقة تاعي. ماشي بنت حاشا ديال واش بنت الزنقة. حول ولا قوة. واش ما كتعرفيش بنادم؟ كاين الظروف اشنو كاين؟ نورا غتبركي معاها وبشويه إيه، مش عارف. انا بركت معاها وعاودت. واش بعقلها بعدا؟ ويلي بعقلها، السيدة كدوي بكل العقل ديالها. ايه، شكون وصل لك الحالة؟ مسكينه راه شوف، راه كاينين شي والدين لا اله الا الله، وكاينين شي دريات كيخرجوا على صحابات، وكاينه هي الظروف. شوف على الظروف ديالها، ما نحبوش نحكموا على بنادم. ايوا صافي، دابا شنو مطلوب منك؟ دابا انت بغيتك نجوجك لها. انت واش عليكم سلام جوج؟ انا ماشي اش كدير تقول لي جوج كلا واش هبيله؟ انت علاش عجبك زوينة. بغيت تبركي معاها وبشويه بشوية وتعرفي. دابا شنو شوف شافق، ما تخسرش ليا خاطري. حويلي. لا حويلي. واش لابسه؟ واش هبيله؟ ودابا انا اختك. اول مرة غنشوفها. ودابا انا اختك. واخا ها انت اختي، ما قلناش العكس، ولكن على السلام وعليكم السلام زربي عليا كي درتي لها. ما بقيتش اختك، ما بقيتش خويا، ملي وليتي تخسر ليا الخاطر صافي الاخوة هنا سالات. واخا لالا، ملي الاخوة حدا هنا سالات، وشحال اللي تلاقينا معاه وعليكم السلام، حنا قلنا دخلتها بغيتي ديري فيها اجر مزيان، ولكن باش تقول يا خودا راه ما يمكنش. واش انا يلاه دخلت تقول يا خودا؟ شفيق، انا جوج كلمات، انت راه غادي كتكبر ماشي غادي كتصغر. قال لك واحد المثال، اللي ولد ولادو هو صغير رباهم، واللي ولد ولادو هو بينه وبين قراهم، واللي ولد ولادو هو كبير ماشي وخلاهم. هضرتي اخويا، فكر فيها مزيان ودخلها لراسك. بغيتي تقبل بسم الله، ما بغيتيش يعني ما فرتكش انا وياك مصلحة. كيفاش مصلحة؟ انت علاش كدوي عاوتاني؟ والله الا زوينة هادي. السلام عليكم السلام، لقات الدريه دخلتها قالت لك خودا وما تشكيت عليها. شوف السيد على الجيباني بغات تاخذني لخوها، واش من ربح تاخذ وحده شمكيره لخوها وما بين لهم لاباس عليهم تبارك الله وعندهم الفلوس، وشوفي خوها على مزيناتو تاخذ لي وحده في حالي انا. لا لا خاص نعرف. ويلي الهضرة اللي قالت امي بصح زعما ما الا بين تخلويض في هاد الوراق، شكون زعما اللي غيكون داير هاد اللعيبة؟ انا عجب السيد. واحد السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس عليك؟ الحمد لله. ياك ما تدري دوات لي عليك امي. انا ياك الدايرة دوات لك على امي اختك، ياك إيه. تا هو خوها شفاق. هو انا متشرفين. مالي في كبده. حنا يلا جينا عندكم باقا الساعة مرحبا باش بك. نتهلا. هي الهضرة اللي سمعت ماشي هي هذيك وما عرفت. بحالاش؟ انا زعما ما توقعتكش غتكوني بحال هكا، راه ما شفتكش. كما قلتي لاختك قبيلة فاش قالت لك تاخذ الدريه اللي جبت لك، قلت انت لها لا، كتصنت ما علينا؟ ناخذهاش. لا ما كنتش كنتصنت، غير كديزه بالصدفة وسمعتكم. وانا صراحة ما خديتش عليك هاد الصورة في الدقة الاولى، ما نكذبش. ماك ما رديتيش بيا حيت انا شمكاره وعايشة في الزنقة. لا حاشا ولله، هي زعما دابا الثقة في هاد الوقت صعيبة شوية. لا هي بصح الثقة صعيبة واحد شوية، ولكن اي واحد كيدور في الزنقة ولا مبلي ولا داير شي حاجة راه ماشي لخاطرو. طبيعة شوف الحال. الظروف اللي مخرجاه للزنقه. طبيعة الحال كل واحد عالم به. حتى انا راه كنت بدارنا وكنت بخير وعلى خير، حتى انا راه ما عجبنيش هذيك الزنقة ندور فيها ونجلس فيها. وشكون اللي وصلك لهاد الحالة؟ ايوا جيت نعاود لك قصتي. ما غنساليوش. ما نساليش، قصتي طويلة. خاصنا جزء اخر. خاصك تشد معايا ورقة وستيله. مرحبا. الا بغيت نعاودها لك، غير ما تبقاش قال لك اللي كيتشفى كيتبلى. هاد الحال الدنيا كدور بصح. كما قلتي تا الدنيا راه دواره. عمرك ما تحكم على الواحد من البديه ديالو. طبيعة الحال. تهلا شوفك بعدا بخير. الحمد لله. ما خاصك أنا والو. نيت لابسه مسكينه حوايج الله يخلف عليها. بعدا اختك كتبان لي مسكينه راه كتفاهم وكتعرف الوضعية واحد ديال اي ال domaine واحد. ديالنا حنايا شوية صعيب، ماكشي اي واحد غنتلاقاو معاه غنثيقوا فيه، راه غير الدار هذا هو المشكل. يقدر هذاك اللي كيكون جالس في الدار بزاف تلقاه صعيب على هذاك اللي خارج للزنقه. وراه متفق معاك، ما كذبتيش في هاد الكلمة. ما تنسيش دابا ملي ولا اي واحد عنده تليفون في يدو توقعي منه اي حاجة. ودابا سيدي عجبتك هضرتي ولا ما عجباتكش؟ اولا تقلت عليك وقيلا حيت بنتي لي كنتي جالس وشاد التليفون لا وما لا مساليش. حاشا، بالعكس زعما ما انا ما ونزيدك واحد توقعتش ما الحاجة. توقعتش، ولكن انا ما تشوفنيش جالسة في الزنقة تصحبني جاهله. الحمد لله انا قارية تبارك الله واصلة بعقلك. لواحد المستوى ديال القراية، نحمد باس دار ربي ونشكر. راه كما قلت لك راه الوقت هي اللي خرجتني للزنقه، الوقت هي اللي خلاتني نتبلف بزاف د ايوا الحوايج. الله يسمح لمن كان حيله وسباب وصافي. هادشي اللي كان. امين يا ربي امين. عرفتي شنو دابا غندير؟ نخليك ما أييه. نبرصتكش تا تكون خليك. مثالي على خاطر خاطرك الله يسر لك. صافي ونريحو. سير اختي مرحبا بك، اعتبري الدار داركم. تبارك الله ظريف، واخا اميمة ما عاوداتش ليك زعما ديالي بغات ناخذ نعطيها شوية ديال الوقت ونشوف، ما عرفت الخير فين كاين. كامل شغلي انا. يلاه غنمشي لخدمتي نتوكل على الله. اجي نقول لك هذاك الموضوع ديال ديك الدريه نفكر فيه، نعاود عاوتاني نريح معاهم ونزيدها شوية ديال الوقت. وانا بان لي تبارك الله قارية ونقيه واخا هكاك ما بيناش. تيقول لك للضرورة احكام، كل واحد والظروف ديالو. غنتعطل اذا خدمتي تمشي وحي الله. مزيان اش كديري؟ ها انا كنحيد غير الكيسان ولاو معمرين هنا ما عرفت لاش. شفقة الكيسان ديال القهوة جابهم هنايا. هذاك هو حاله مع القهوة، داك راه مبلي بشي حاجة سميتها القهوة. وحشومه رجعهم لهم عليهم. لا راه عارفه من القهوة كدير الكيسان دابا كيجمعهم واش هبطهم ليه في العشية. الشبكة كاملة غيهبط عليها اميمة. بحال شي بيهبط عليه. ايوا قولي لي يا اختي كنتي كتسكني معانا؟ هي حاجة وحده اللي خاصني نقولها لك هي الصراحة، خاصني نشكرك بالليل وبالنهار. لا لا اختي الدنيا هانيه. لا لا والله عرفتي درتي فيا واحد الخير اللي عمرني ما نساه لك. لا لا ما درت فيك حتى شي خير. انا مني الشك في الزنقة وملامحك زوينين وعجبتيني وهادي، علاش غنخليك في الزنقة تضيعي؟ اميمة وكانت وحده اخرى في بلاصتك راه ما غتشوفش فيا شي جوج موقف هذا وقعت فيه ماشي مرة ماشي جوج. عرفتي كدوز من حدايا غير شي وحده كتحقتها قرني ديال بصح. ايوا اختي هاديك وكانت عارفه بحق الظروف ما غاداش تحتاقرك، وهاديك وكانت عارفه بحق الزنقة ما غاداش تحتاقرك. ايه انا ما عايشاش في الزنقة، ايه انا ما كابراش فيها، ولكن عارفه الظروف ديالهم، عارفه الدريات اش كيطلع عليهم في الزنقة، وعارفه بزاف ديال الحوايج. انا حطيت راسي في بلاصتك. انت دابا انت قلتيها، انت ما عشتيش في الزنقة والحمد لله كبرتي في وسط امك ووسط باك ووسط خوك الله يخليه لك بصح. اما انا راه والديا ماتوا وعشت غير مع مرت با. مرت با دوزات عليا العذاب، دوزات عليا ولات باغا نطج من الدار بالليل قبل من النهار. اودي يا اختي اش غنقول لك، الله يسمح ليها الله يسمح ليها، حيت كاينين شي عيالات الاب كيدوزوا العذاب، كتكون ماشي بنتها ولا ماشي ولدها كدوز عليه العذاب، كتشرط اغلبية ديال المشردين في الزنقة راه غير من عيالات الاب. يا ربي تسمح ليا في حال هذيك، راه محال واش غيغفر ليها سيدي ربي، محال. اودي ديك اللي غفر لها سيدي ربي راه غير شي عقبه راسك شي. اول ما طيبتي اختي شي حاجة؟ طيبت لك واحد الطواجن تاكلي عليه صباع عيدي. لا انا عارفاك حياتك ما نخافش. ما بغيتش عافاك يجي من الخدمة حتى شو ناكلو بلا بيه. عارفه بيا تيجي من الخدمة هاي عليك. فهمت لك على الشلاهبي ولا تعيش مش عارفه يعني. تيجي عافاك ما بغيتش تبغي تاكلي بلا خوك. يا خويا الجناب اختي داك خويا ليا الكونط. الله يجي مسكين كتعالي. فهمتي لك اختي. ومالك ما دافعش على راجلك؟ لا اختي دافع. قرة عيني. انا اللي زايدة عندكم برا. زيد إيه، ما نخوي لكم هنايا ونطلع لكم. لا انت عمرت الدار بالعكس. انتم بغيتو نخوي لكم هنايا راه هيني رجعي داري. انت انت يا الدار كتبقى خاوية بلا بيك. يا اختي الله يحفظك ليا. نجيب لك شي حاجة نصاوبها لك لا تاكلي لا عليها لا الطاجين. معاك لا. يلا سيري اختي الصراحة كنت الناس وحق. دير انا ثاني تليفون؟ اش من تليفون باقي اصلا؟ كنت غادي ندوي معاك على ود التليفون. مالك حتى ياك ما غنبدلو ولا شحال؟ راه ولا كيتكوانسا غير راسو. شو باغي مع تليفونات هادو؟ واش انا تفكيت من اختي؟ غتلقى لقاك حتى تيكو. لا ما قلت لك ما خذ لي لا ايفون 16 لا صافي، ايفون صافي. 17. سمعي، انا غير سمعي. التليفون عندي كنبغي غير نلعب به انا. واخا سمعي، ما علينا. ما عرفتش، مع الصباح غادي الخدمه، حتى لقاتني اختي اللي هي عند الباب. تعالى شي مشاكل في شي وراق، ما شي مشاكل. ما على ما كتهضر انت؟ على اميمه، انا من غنهضر؟ كيفاش؟ دابا انا غنفهمك. طلعوا لها شي وراق في التليفون، شي واحد صيفطهم لها في الايميل ديالها. هي باقا كتراجع في داكشي، لقات داكشي اللي في الكاش ماشي هو اللي طالع في الوراق، يعني كاين شي تخلويضه. وشكون اللي مكلف بهاد الوراق؟ انا اللي شاد هادشي كامل، وانا داير واحد حدايا هو اللي مكلفو بهادشي. ولكن انت اللي عاطيك تكلف بهاد الشيء، ياك؟ متفق معاك. يعني لا غوتت عليك ولا قالت لك شي كلمة راه من حقها شفاق. ما عجبنيش الحال اختي، لقاتني قبيلة ما فهمتش. لا وراه هذاك انت اللي مكلف وانت كتعطي لواحد اخر. ورا ضروري غيكون معاك بنادم، واش غتخدم بوحدك؟ لا نخدم راسي دير ليها. وبشويه بشويه، وهنا دابا ولا عندكم تخلويط. ها الله يرحم الوالدين. دابا فاش وباقي لدابا شنو تنقلب. قالت لك؟ ما قالت لي والو، قالت لي غتعاود تجيب لي داكشي كامل ولا انا غنمشي لراسي تما نحط رجليا ونشوف شنو واقع. يا الله. ها هي غدير لي المشاكل قدام عباد الله دابا. لا ماشي غدير لك المشاكل، هذيك اختك شوف وانت معول عليها وهي معوله عليك، سير معاها بلاتي وهي احسن، وبشويه بشوية عليكم. والله ما عرفتش اختي، بيني وبينك عييت عييت. واحد الخاطر كيقول لي طلق هذاك الشيء كامل صافي وخليهم كاع ولا يدبروا طلق هذاك الروس. الشيء، ما طلق لها داك الشيء كامل، شنو تخليها للديابيه ياكلوها تما؟ وراه هي اللي كتبقى فيا انا على قبل كندير هادشي، انا علاش كنتركل؟ ايوا كمل يا معاها. واخا كتفقصني، كطلع لي الدم، كنحضر راسي وكنهول. ياك هي ماشي كشفك انت؟ لا ولا انا اختي غندي ديالنا، كاين شي واحد تيدي ايوا ديالو. صافي، علاش دابا غيبقى فيك الحال؟ لا غوتت عليك راه من حقها، حتى هي راه خايفة. ما عرفتش والله. دابا لا ما جاتش تخاف وتلقات العباد الله اللعب، شنو ياكلوكم في هذيك الشركة؟ غيخليوك على الدستور بطبيعة الحال. يا صراحة كنا خدمتوني معاكم. اش غديري انت؟ انا تفاكيت حتى معاها هي، اش غديري انت؟ نقاد لكم كلها. صافي. نحضر لكم العسل. نتوما هنا، انا يوم تهنيتش منك انت ويا، بقى عفقهم تخر تلاقاو ليا تما، عاد غتكملها وتجملها. بالعكس انا وياها بخير الحمد لله. هنا. لا ديما انا وياها خلاص نتوما بخير. اللي كتكونوا انت وياها كونكرونات. نحب كنشوف نسترقوا كنعرفكم اش ونشكروا. كديروا. ما اناش كنديروا كنضحكوا اش كنلعبوا غديري؟ الحمد لله. كاين شي ما ناكلوا؟ كلشي كاين. بركي اختي، انا غنسخنوا راسي. انا ترجع. غنسخن لك غير كده. يلا سير سير، سخفت والله الا سخفت، جاني الجوع. واش هذا المرض هذا؟ ونفيقوا على الغوت ونجيو عاوتاني على الغوت. المراة يلاه بركت حتى هي بدينا نعاودوا ليها. كي غندير مع الدريان؟ ملي غتولي تشك فيا انا شنو بقى؟ تخلوي تخلوي ماني دايرو انا. ولكن بلاتي هذاك الشاف هو اللي خصني نمشي ليه. هذاك هو اللي خصني نمشي ليه. صافي مزيان. كوثر. مالكي؟ انا بدي اختي ما مالي حتى حاجة. مالك بنتي ليا كاعيه؟ كاين انا شفيق لا معصبني، طلع لي الدم صافي. اختي شنو نقول لك، لا اله الا الله وصافي. كل ما جانيش خويا يكون قلت لي حط لي سوارشي والله يعاوني ويعاونك. اولي اميمة. ونكذب عليك كوثر اختي؟ لا دابا غادي اللي قلتي لي فحال هكاك غديري الغلط. والغلط اللي داير هو ما شافوش. راني دويت معاه قال لك هو راه ما ليه حتى شي حاجة. لا اختي شوفي كوثر، راه كما قلت لك، قال لك مدخل معاه شي واحد. راه كما قلت ليه دابا، قلت ليه اختك ديرها فيك انت قاده، انت اللي تجلس على كل شيء، ما تعطيش لواحد اخر. واخا كوثر انا غتمشاش عليه هو، كنتمشى على الوراق، كنتمشاش على الاخر، كنتمشى على الوراق ديال الاخر. انا الورقة فيها ال signature ديال خويا، سميت خويا وكنيت خويا. واش انا كنيتنا ما عارفاهاش؟ بطبيعة الحال غتعرفيها. واش انا ال signature ديال خويا ما عارفاهاش؟ غتعرفيها. يلا حيك كوثر، تعرف ال signature ديالو عندي ومكاشي من الفوق. علاش تعرفي؟ راه انا راه هادشي اللي فاقصني، وملي تنهضر معاك ونقول ليه شافيق. ولكن اجي نقول لك أشافيق. دابا هادشي علاش ما وريتيش ليه؟ اشافيق راه كاين دابا انت درتي الغلط امي، ما هضرتي معاه فمك وحبستي. كنهضر معاه غيهضر معايا، ماشي غيبدا يتردخ عليا، غيبدا يتنفخ عليا. لا احترمني، خصك كبر منك احترمها. صافي سالينا الهضرة، بلا ما نهز حوايجي ونمشي لداري ونخليه صافي وانا وياه بخير. تمشي غنتبعك. لا لا مشي خليني معاه. نمشي معاه، خليني نشوف هو الدار. خليه بوحدو. حق لا الله. انا ما كندوي معاك، هذاك خوك انت عارفاه راه ماشي اللي غادي يخدم معاك اليوم ولا غدا، وزيدون داكشي راه ديالكم جوج، راه كيما غتخافي عليه انت تا هو راه غادي يخاف عليه. انا كنقولها لك، نقول لي الورقة ورقة ورقة ما تخرجش شافيق، الورقة ما تسيناش تقراها، والورقة ما ديرش ليها حتى تشوفها. انت راه كيجيبوا لك الورقة تسني تطبع وتزيد، تسني تطبع وتزيد. لا لا. شفيق. دابا ما تلعبش معايا على هذا اللعب هذا، ما تعصبنيش، عارفني مريضه. دابا امي ما تكالمي. هادشي لا بقيتي تغوتي انتي وبقى يغوت هو، انت كتقولي غتحطي السوارت، هو كيقول غادي نحط السوارت. شنو تخليو الكلاب تما كاينه؟ انا بغي يحط السوارت يحطهم، من غدا نسدهم ندير فيها البيع، ما عنديش المشكل. راه هو اللي ما عنده حتى شي projet اخر غيعول عليه. وضحكوا فيكم عباد. ايوا هو اللي بغى ديك الساعه. ولا دابا ناش دراجة ما امي وجلسي انتي وخوك وتفاهمي انتي وياه. خويا ما بقاش يدير المفاهمه. لا صافي جلسي انتي ساليت انا وخوك وياه وتفاهمي الهضرة. انتي وياه. انا ما غنقولش غنهضر معاه انا ولا غنهضر معاك انتي، انتي ما راكش عارفه بعضياتكم قبل ما نجي انايا. هضروا مع بعضياتكم امي، ما تخلوش عباد الله يضحكوا عليكم. الضحك راه هو اللي غيديروا فيا دابا. غادي تاكلي بعدا صافي نسالي. ما قديتش. لا غنوض والله نطيب. ما قديتش. نوضي، لا نوضي نطيب. خليني شويه. يلا انا غنجيب لك هنا. ويلي هادي قصة اخرى. مني انا ولا غيولي خويا كيغدر فيا وكيشفر فيا من علالي والخيل شادي، اش بقى ليا؟ اشوف اسمعني دوك الوراق في اقرب وقت اخويا غتغبرهم ليا. خو دريه راه ولات عايقه وجاريه معايا، واخا ما بغيتاش تحصل عليا شي حاجة ولا تعيق. بال signature ديالي، بال cachet ديالي، بكلشي. لا شي واحد صيفطهم ليا هي في الايميل ديالي. نعول عليك، ما نبغيش الفرشة، ممنوع. ما غتغلط هاد المرة راه ما غنرحمكش. يلا حيت الله عنك. plan واش من plan؟ شكون اللي كيلوح ليها من مورايا؟ خصني نعرفو هو الاول تا هو نجبدو. واش انا كنضرب ضربه وكنحل فيها؟ يا ربي الله، واش جالسة فيا النعاس. طلعت لي الدار في راسي، في الصراحة جالسة راسي. واحد السلام عليكم. انت حماقيتي كدوي بوحدك. ام حمد قلت لك غادي ندوي، ما دويتش راسي. ومالي انا داخل داوي راسك من وراني قنطت في الدار، قلت اللهم ندوي مع راسي نتلاهى معاه شوية. ساهله ماهله، غتمشي ديري la salle، سيري تي اميمة شريو حويجات وعطا الله ما يدار، خرجوا الدنيا عامرة، مالك؟ انا ما كنبغيش نخرج راسي، انت راك عارفه امي مسكينه كتجي عيانه. مالا فيك مشيتي انا؟ ايوا راه بالك هذيك التماره ديال الشركة. لا ولات كتجي بكري، ولات حاضياني انا. حاضيك مالك انت شنو؟ لا ولات جارية معايا كوت. سير. كاين ما نخبالك، ولا دايرة ليا شي القيطات اللي ما بقاوش كيعجبوني. المشكلة حتى دوك اللي دايرين بيا انايا كيضربوا ويزقلوا. نسولك. لا هي غتبدا عاوتاني، زيد سولين. قول لي الصراحة وما تكذبش عليا. باغي ندير فلوس تحت مني نبقى انا بلاش مزيانه. كيفاش دير فلوس تحت منك؟ ما فهمتش. واخ ملي كنتحاسبوا وكنراجعوا الحسابات ديال اخر العام كتشيط لنا واحد البركة. ديك البركة عندك الحق دير بها بزاف ديال الحوايج، سوا السكنة سوا الطوموبيل سوا تحطها في البنكه direct. هادي مزيان. انا كنخرجها. باغي ندير بها شي حوايج ديولي انا وغتعود علينا كاملين منفع. لا انا ما سولتكش على هادشي يا شفيق. هادوك كيبقاو فلوسك من حقك. كما قلتي انت دير بهم كما بغيتي. بغيت نعرف اميمة علاش ولات شاده معاك السكر والضد في الشركة على بحال هكا. قول لي اشنو درتي؟ دوك الفلوس اللي كانوا كيدخلوا كاملين ولا كيتنقص منهم قل من 30% كاملة كدوز عندي. علاش؟ هي عاقت. راه من حقها. واخا هي من حقها، راه بلاتي واكله شاربه معززه مكرمة شوية، هي تنخرج ما كتبغيش تخرج. خلينا نديرو حنا فيرمات في قناة اخرين، نديرو بزاف ديال الحوايج. داك راه كتسمى شفرة. واش غنشفر ديالنا؟ ايه راه كتسمى شفرة واخا ديالكم. واش تمسطي؟ راه ما كتسماش ديالك، كتسمى ديالك انت وياها. هي ما تقول لي والو، لا خصني عاد نعرف نهضر معاها نوصل لها الفكرة. هي وصلوها لها بطريقة اخرى. لا ديك في حقك ما كتبقاش تيق. هذيك كتسمى صافي غدرتيها، الا غدرتيها بحال كتقدر تغدرها بزاف د الحوايج. وشنو هو الحل عندك تي؟ هاد الحل؟ انت عاود لختك كلشي. انا عاودت لها كلشي، لا ما بغاش تخاصم انا وياها. من حقها. انا ما غنلومهاش لا تخاصمت. وراه بقى لي نتلاحلتوش انا واقيلا كاع. انا شي اللي جرات على خوت خاصمات معاك انا ما نلومهاش، حيت انت اللي كتسمى غدار، انت اللي كتسمى كذاب. وعرفتي اش غديري؟ سكتي عاد الامور غادا مزيان. كيفاش نسكت انا؟ غتوصلها لها دابا سخونة. انا ما نقدرش نسكت. ودابا تي سولتيني وجاوبتك غتمشي تقولها لها هي. اش غادي دير؟ سير صلح الاغلاط ديالك بعدا كاينه ديك الساعة نعرف. لا بدي راه عاقه باقي غنصلح، راه كاع الوراق عندي، انا ما عرفتش شكون هو اللي حدايا وصيفطهم له. تا اش غنصلح؟ لا خطاني نمشي نجبدهم لا كاش ونعطيهم لها. ايوا سير رجع، واخا ترجعهم لها دابا في اخبارك راه ما يحلاوش لها صافي، حيت كتشوف ما دارتش معاها البراني اللي مخدماه، دارها معاها خوها اللي دايرة فيها الثقة كاملة دايرها فيه. يا ودي راه ما غاديش نديرهم في جيبي، راه انا كنفكر في بزاف ديال الحوايج اللي غنستافدوا منهم كاملين. هي شافت هذاك النقص دارت هاد الغلط. اولد الناس. كون مشيتي عندها وجلستي معاها. وواجهتيها، قول لها اختي حتى انا باغي ندير واحد المشروع اللي ديالي لراسي، حتى انا اختي باغي نزيد لقدام، هاك عاونيني، راه ما غاتقولش لك لا. ولكن انت اش درتي؟ هي معكسة. انت درتي شرع يديك. هي معكسه. شفيق. اختي خلينا نمشي، الله يرحم الوالدين، انا قهوة ما شاربهاش وباركت انا عند ديال على الصباح. وانت غدرتي اختك غدرتيها. لا الله شنو دير معايا انايا؟ اميمة واش انا نبقى في المنجي عندك، نبغي نهضر معاك، نبغي نجلس معاك شوية، نبغي نضحك معاك، ما كنلقاك ديما مغارقة في همك. فين هي اميمة ديال شحال هاد؟ سيري اختي بركي مع شفيق وضحكي معاه، انا باغا نضحك مع حد. بارك هذاك الضحك اللي دار فيه، انا بارك هذاك الضحك اللي دار فيا شفيق، الله يجعل البركة. هي الصراحة انا اصلا جيت باغا نهضر معاك على قبل شفيق. ودي شفيق تبقاي تجبدي عليا شفيق، شفيق الجي اللي فيا مابقاش كيحملو صافي، حيت غدار ما يلاقش يكون خويا، حيت هذاك بزاف عليه يكونوا والدين ووالديا ومربين ووالديا. اويلي وعمر الشفرة ما كانت عندنا في الشركة، وعمر شي حاجة ما كانت عندنا في الشركة حتى لهاد العام. ما فهمتش هزي شي دري وحتى شي دري. اميمة هي الصراحة داك الشيء كامل اللي كتلقايه ناقص لك في الشركة، وداك التخلويط ديال الشركة وديال الوراق وداك الشيء، هما راه كلهم في ايد خوك انت، كلشي دايرو خوك. ياك لالا كلشي دايرو خويا، وانت عارفه هادشي وساكته. هذا هو الخير اللي درت فيك انايا. لا اميمة ما تزربيش عليا بحال هكا، هذا هو الخير. أميمة. اختي شوفي انت اختي، ياك. كل ما كنتي اختي ما غنجيش عندك ونعاود لك هادشي كامل، انا اصلا ما كنت عارفه والو، انا يلاه جي عندي دابا بدا كيتشكى عليا. هي ملي تشكى عليك انا علاش قال لك؟ قال لك اجي مرتي الحبيبة الكبيده، انا راه كندير اختي الريالات وكنصب. اميمة ماشي هكاك، دابا غتسمعيني ولا لا؟ دابا واش غتسمعيني؟ هي كوشر اللي جا انا من الزنقة ودخلتها وقلت نجوجها لخويا أميمة. ونهز بيها. اميمة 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 ياك كوشر اختي ياك. شوفي هذا هو جبتي. الطعام. اميمة سمعيني، تقدري تسمعيني؟ هي لالا دوي نسمعك، دوي. حيت لا قبلت الخير ديالك اللي درتي فيا، واخا شافك خوك راه راجلي، انا ما غنبغيش يغدر. اميمة سمعيني، انا ما خبيتش لك حتى شي حاجة، بالعكس انت راك في عاود اختي اللي ما ولاتش ليا امي. علاش فاش دخل عندي دابا عاود ليا هو اش قال لك؟ قال لي انا اللي كنت كنقص من الفلوس، انا اللي كنت كندور الاوراق، حيت بغيت. وسمعيني، قال لك انا باغي ندير المستقبل ديالك، كان باغي يدير ال projet ديالك، انا هضرت فيه قلت ليه انت بغيتي دير ال projet ديالك وبغيتي تنقص من الفلوس، جي عندي قولها هادشي لي، اللي قلت لي انا. قول لي يا اختي بغيت وبغيت، والعيب والعار ما وقفتش معاك، كيف شريت لك الدار، كيف بنيت لك في العروبية، العيب والعار اللي ما عطيتش لخويا الفلوس وقلت ليه هكا سير الله يسهل. انا راه عندي عين ترمصني والدي على قبل ما يموت ودير لي بحال ما هكا. علاش اختي علاش؟ شنو درت لي انايا؟ شوف علي وصافي سكتي انا ما موتكش تبكي، انا ما قلتش لك بكيت، انا هضرت فيه وقلت ليه بحال هكا، قلت ليه بغيتي دير مستقبلك وبغيتي تزيد لقدام ما تغدرهاش، سير عندها هي وهضر معاها وكلشي غتعطيه ليك. شوف دابا انا ديالك، انا راه عمرني ما فرطت فيك اميمة، حيت النهار الاول انت اللي دخلتيني لهاد الدار، النهار الاول انت اللي كسيتيني وانت اللي صبتيني وانت اللي وكلتيني وانت اللي جوجتيني بي، انت راكي عندي اهم ليا منه، واي حاجة دابا درتيها انا معاك فيها. واخا دابا كيما كتقولي انا اختك وعزيزه عليك، انت اختي وعزيزه عليك. واخا غدير معايا واحد الخطة. مرحبا على راسي وعلى عيني. كان حشومه ما حشومه كمشر حتى هو دار ليا في راسي. واخا خويا نعذبو، ايوا غنقولها لك، غنديروا ليه هاد القضية اللي قلتي لي دابا، غادي نودبوه بها باش يعرف الغلط ديالو ياك، ومن بعد نسامحو. صافي هادشي غادي ديري دابا. انا راه قنطت في الدار وقنطت بالمشاكل كتشوفو، نوضي يلاه خرجيني. انا ما قديتش هكا. لا كنتي تخرجيني وغتشري لي الحوايج حيت ما بقى عندي ما نلبس. نوض يلاه. صراحة خاصني نبدل الفراش ديال الدار. هاد الحبوقه هادو ما بقاوش عاجبيني، خاصني نبدلهم. ايوا ولكن ما كان الحال كيفكروني في والديا قديم، حتى هما ديال الوالدة مسكينه الله يرحمها، كانوا عزيزين عليها. ما شنو هي كوشر مشيت نشري العمد. السلام عليكم. بحال شي نبرك حداك باقا مقلق عليا. انا ما كاينلاش برك حدايا، الطعام بيني وبينك حرام. مشيت على الدار. لا لا خويا على الدرجة ما بقاش اخوه في الدنيا. الله اسمح لي. لا السماحة. خرج ليا من داري. كيفاش داري؟ هي كلمة. اخبارك انا راه عندك اكثر من داكشي اللي عندك في الدار. ايوا اش دابا خويا؟ دابا واش باغا الصداع؟ باغا غوت دابا من الاخر؟ باغا مضاربة؟ شوف هذاك شو بغيت؟ تبقاش عليا في يدك، راني شو اختك بغيت؟ كبر منك، خاصك تحترمني وسالينا الهضره. واخا لا انا غلطت حيت فكرت لينا كاملين، بغيت ندير مشروع اخر. بغيتي دير مشروع؟ اه زيد. وانت تضحك على راسك. ما بغيتش اشرف. نديرهم في جيبي. ما تضحكش ما عليا. كاملين. ما تضحكش، خذهم ما بغيتهمش. انا ماني باغي ندير مشروع، جي عندي قول لي باغي ندير مشروع، باغي ندير projet، باغي ندير هادي، باغي نعاود هادي. علاش ملي كنتي باغي تبني في العربية جي تشاور شي معايا وما قلتها لي هذيك بحال راه كتمشي اليوم؟ لها تكسر مني واخا. انا، هذيك راه كتمشي لها تكسر مني انا. بعدا ملي قلتها لي بحال اليوم الغد صبح 12 انا صبح لبني كاينه ولا لا؟ الدار اللي شريت لك قلتها لي بحال اليوم الغد صبحت كنقلب على الدار. مزوجين زعما، واش قدام كوثر شويه. هادشي كامل اخويا. ما انا مصرفه فيك العار، مصرفه فيك العيب. سير ودي عطيني الثقه، رد قاعد من حدايا باش تقول لي انا عندك شر منك في هاد الدار. ما ما تنساش. كتسوقش، ما ما كتسوقش. تنساش، سمعني. أها. ما تنساش با قبل ما يموت كتبان ليا كامله. oui انا ما نسالش حاجه. كنت حاجه. نهزو على ونزيد. لا لا شاديك مش هزاش وتزيد، لا بغيتي تزيد حتى واش مصليه ولا مالك؟ دابا على الشيطان. لا. وصافي من صغرنا حنا دايرين. من صغرنا. واثق انا. ايه من صغرنا وحنا مضاربين وكنتصالحوا، ما تخرجنيش. كنت على الله شوف نو إيه، كيموت على التحزار نوض. ضحكتيني خويا، ما عندي ما ندير بجواج الدل. الا كان راجل غياخذني على ورشي وعلى فلوسي على كاميلتي. هذا عندو كثار منك تي، نوضي. سير اودي سير. وصافي دابا يعني. سير عندك كثار مني انا. يلا في الدار دابا اش قلتي؟ وصافي انا على الشيطان. في الدار ومالكي؟ اش يا امي طلع عليا مع ما خليتيني ونضعف وفينك طلع عليا مع هاد المشعوذ. خويا بعد مني. ودابا صافي نمشي. نوض الثقه. نخرج. ما باغاش نخرج، حيد يدك عليا. خرجت من وين؟ وبعد مني. دابا صافي حيد نخرج. يدك عليا. ودابا اش قلتي؟ سير بحالاتك. نخرج على شي. سير خرجها مرتك. ورثو تاخذ. دير فيها اجر مسكينه. المال مرجع نبقى بلاش. راه داكشي اللي بان ليا راه فيا انا كنخرج عليك. يوم انا عيب تي كتفوجوا وتضحكي نهار كامل كاملة في الدار. اللهم نخمل ولا ندي ديال الناس. ماشي ديالنا صراحه، رزقنا. لا رزقي ماشي رزقنا. واخا رزقك كثير، اش غندير؟ الله اعلم واش كاين عندك في بنكه. واحد سمعيني، داكشي اللي خديت بغينا نديرو به بزاف ديال الحوايج، باقي كله محدود. شي يكون خديتو ودرت به شي حاجة. خويا غوتي. سمعني. عيري نضاربو شي ماشي مشكل. حاجة ملي كتكون في ال compte ماشي ديالك كتسمى حرام بحالك. وصافي دابا شحال نعيش. ولا امي مش كنتي باغا كدوري بيجامتك. وصافي كوثر. كيفاش صافي؟ من دابا لبست ووجدت راسي وكلشي ولكن تسنى فيك انت زعما. انا غندخل لداخل نلبس حوايجي ونخرج. ودويتي مع شافع؟ ما غنتصالحش معاه. ياك امي، ياك انا اختك. هيك هو دار ليا فلوسي. ياك انا عزيزه عليك. اختي انا ما قدرتش ننسى داكشي اللي دار ليا صراحه. صافي شوفي دابا هو يطلب منك السماحة ياك. ومقبوله السماحة ديالي. وصافي راه اخر مرة يبقى يعاودها. دابا واش انا بغيتي نخوي على بالدار؟ انا ما بغيتكش، قال لي غتهز مالتي وغنمشي، قلت ليه حدا راسك نجا وسير مع الباب وخليها هي. دابا واش يدير لي شي بلاصة فين يتكرفص عليا شي واحد اخر؟ ولا علاش كرفص عليك واحد اخر؟ شوفي انا خويا ايه كنعرفو، ولكن باش يتكرفصوا عليك وحدين اخرين راه ما يقدرش. ايوا قولها لراسك، حنا بغينا نبقاو مجموعين في دار وحده وضاحكين مع بعضياتنا وخارجين وداخلين مع بعضياتنا. انا واخا ما نخليوش واحد اخر يضحك علينا. بغينا نتصالح معاه بشرط. شنو؟ الوراق داخل على يدي وخارجه على يدي، وانا اي حاجة غتدخل انا اللي نسني فيها وانا اللي نطبع فيها عاد باش تخرج. عارفه كلشي هادشي اللي قلتي راه موافق عليه، صافي ما تحتاجيش تعاودي الهضرة. وديك الساعة نتصالح معاه. وصافي يلا سير بدل حوايجك ويلا. انا نقول لك هو يمشي معانا. بغا يمشي معنا خليه في الدار. لا خليه يمشي معانا. بغا يمشي معاه. وصافي سير. سير خرجي قدامي ما عندك فين يمشي معاه. صافي. سير اش بك لا خليه في الدار، خدي الدار اصلا غير طيب لنا العشاء. ولا راه مزيان يخرج معنا باش عارفك تصالحتي معاه. ما غيتصالح معاه ما تصالح معاه، خليه يطيب العشاء. ابقى بالك تخمم راه غنلقى لك الباطوات ديال البصاق. انت مالك تتسلطتي عليا ثاني؟ شنو باطوات ولا مش باطوات؟ اسمعني نقول لك دابا انا راه تصالحت معاك على وجهك وشر. هي ودير هادي في راسك مزيان. زيدي مالك. الداخلة والخارجه على يدي في الشركة، الاوراق ما تسني فيهم تنكون حاضره، الفلوس ما يدوزو لل compte تنحسبهم بايديا. قابل ولا لا؟ واخا شرطتي قابل، عندي تا انا شرط قبليه. شنو هو؟ قار لي شي زيف بحال هذاك اللي عندك. صافي وحنا ناضيين. وراه اصلا غادي خارجه لوك اشهر انت غطيب العشاء الزين يلا ديالي. سيري غناخذ طابليه ملي تجي تلقيني درت الزيف مزيانه. واش تيضربك الله ولا مالك؟ علاش؟ صالحنا، سيري خلينا مني نشوف، راه الفلوس كاملة باقا في البنك. شوف. شنو؟ ما بغيتيش ما مصالحينش. يلا سيري شي صباحتي، يلا سيري خلينا نخرجوا ونبقاو باركين. ما كنت انا تمشي معانا. اه. ونيت عجبني واحد ال bracelet تشريه ليا. نشري لك، يلا سيري باش نتصالح، وراه تا المراة خاصها واحد، وسيري. وما غتاخد ان شاء الله ستة، حيت انا باغا ثلاثة وهي ثلاثة. يلا سيري، دوك الريالات اللي بغينا ديما ديناهم ما تنفعنا وغنخسرهم عليهم عاوتاني. ترى هاد العيالات، ترى نمره واش من نمره.